بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. معاكم أبو فاطمة العرفاني، أقدم لكم اليوم طريقة تبييت الأحجار أو كشف الأحجار بالمنام. هنالك عدة طرق لكشفها. من يمتلك قوة روحانية يستعمل العزائم والأقسام كالعزيمة البرهتية العهد القديم، أو الجلجلوتية، أو خلخلة القعقعان، أو الدهروشية، أو غيرها من العزائم والأقسام مثل الإزعاجات المائية أو غيرها. وأكو من يستعمل الآيات القرآنية الكريمة، والقرآن أعظم وأجل. وأكو من يستعمل أسماء الله الحسنى، وأكو من يستعمل الدعاء. كثير من الطرق موجودة، وكثير من الأسماء وكثير من الآيات ممكن أن تستخدمها. لكن نحن نبدأ بالبداية نتكلم عن العزائم مثل العزيمة البرهتية، عهد قديم وجليل، لكن كثير من الناس نسبوه للسحر، وكثير من عرفوه، وكثير من خفوه. كل الموجود حاليا من أسماء العهد القديم، أكو من يقول 28، وأكو من يقول 26، وأكو من ضاف إلها، وأكو من ما ضاف إلها. لكن العزيمة البرهتية والعهد القديم عزيمة جليلة بها أسماء الله العظمى، لكن الموجودة حاليا أكثرها محرفة، وأكثرها أسماء بها تقديم وتأخير، فأنصح أن ما يخاض بها أو ما تستخدم، لأن كلها موجودة خطأ. حتى من يستعملها من الروحانيين ما يعلم بها خطأ، تستجاب لكن تكون نافذة قليلة حسب الأسماء الاثنين أو الثلاثة الموجودة بها الصحيحة، أما باقي الأسماء فهي غير صحيحة. ما نريد نبعد عن موضوعنا، ندخل إلى عملية تبييت الأحجار. لازم تكون طاهر البدن والثوب وطاهر الفراش اللي راح تبيت عنه. الشيء الثاني لازم يكون رأسك من جهة القبلة. والشيء الرابع لازم تكون ماسك الحجر بيدك اليمين مثل هذا الحجر السلطاني، وتقرأ عليه ما يلي: بسم الله الرحمن الرحيم، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكن من الموقنين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم بحرمة أسمائك ورفعة مقامك وعظيم سلطانك، يا من تتدكت الجبال من هيبته وزهقت الأرواح شوقا للقائه، يا من سبق غفرانه عقابه، يا عظيم العفو والكرم والمقدرة، يا عالم الغيب والشهادة، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا من لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. توكلنا عليك وكفى بك وكيلا وكفى بك حسيبا. اللهم أرني في منامي هذا وفي ليلتي هذه سر هذا الحجر، بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على محمد وآل محمد. وبعد تنفخ عليه وتخليه تحت راسك. تريد تستعمل قليل من العنبر معه، تخليه بجانبه، أو المسك الصلب، أو العنبر الصلب، وتنام وانت تسبح الله عز وجل وتقدس الله. هاي طريقة تبييت الأحجار، طريقة معرفتها بالمنام. وأتمنى لكم الموفقية والنجاح، مع تحياتي لكم أبو فاطمة العرفاني.